صينية البطاطس وغدا يوم الجمعة المميز بنفس ست الحبايب ولمة العيلة. شايفين جمال صينية البطاطس اللي ريحتها تجيب لآخر الشارع. كنا لما نروح عند أمنا واحنا كده في المدخل بتاع البيت نشم كده ريحة الأكل ونعرف إن أمنا طبخلنا إيه. احلى اكل من ايد امهاتنا ونفسهم. ربنا يا رب يخلي كل ام موجودة ويديها الصحة والعافية ويرحم كل ام متوفية. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وما في احلى من يوم الجمعة ولمة العيلة وكل الاسرة متجمعين في الخير وعلى خير، ودايما دايما زايدين مش ناقصين. كلها ايام قليلة ويهل علينا شهر رجب فيه بقى كل الخيرات والصدقات ونكسر فيه من الصوم والصلاة. ربنا يا رب يجيبوا علينا ويهلوا علينا باليمن والبركات. تعالوا نشوفوا كده عملنا صينية البطاطس القمر بنفس ست الحبايب وطريقتها في سلق اللحمة والشوربة وجمالها وحلاوتها اللي ريحتها مفحفحة وتجيب لآخر الشارع. شايفين كده اللحمة والشوربة وحلاوتها، حاجة كده بسم الله ما شاء الله، حاجة كده اللهم بارك. ولا يعلى على أكل أمهاتنا ونفس أمهاتنا في الأكل. ومفيش أحلى من الأكل صينية البطاطس والرز المعمر أو إذا كان ملوخية. هو ده الأكل اللي كنا نتجمع عليه في بيت أمهاتنا. هنعمل صينية البطاطس، جبنا بصلاية كده حلوة، يعني ولا كبيرة قوي ولا صغيرة قوي، وحطيت عليها كده رشة من الفلفل الأسمر ورشة من الملح وقطعة من هريسة الشطة. وندعك بقى كده البصلة لحد ما تنزل المية بتاعتها. بعد كده قرن فلفل اخضر، شوفي بقى انت بتحبيه سبايسي او يعني متوسط، عشان هو بيدي كده نفس وريحة لصينية البطاطس. بعد كده خدت من اللحمة المسلوقة في الشوربة كام قطعة كده ونزلت بيها كده على البصلة. بعد كده كانت البطاطس بقى متقطعة ومغسولة طبعا حلقات، نزلت بقى كده بيها على اللحمة. ومعانا عصير الطماطم عليه معلقة من الصلصة، هننزل بقى كده بيه على صينية البطاطس ونعلي بقى كده عليها النار ونسيبها بقى كده تغلي كده وتتكتك. بعد كده هاخد كده شوية من الشوربة طبعا، شوربة سليق اللحمة، وازود بقى كده صينية البطاطس واسيبها بقى ايه كده تغلي وتشكشك على البوتاجاز. في الوقت دوت انا كنت حاطة الرز المعمر في الفرن علشان برضو يستوي. بعد ما يستوي هطلعه وادخل صينية البطاطس. طبعا صينية البطاطس بعد كده رشت لها كده رشة من الزيت مع قطع اللحمة علشان تديلها لمعة حلوة كده وتخليها كده تلمع، ما تبقاش مطفية من الدهون ايه اللي في اللحمة. طبعا كده كان الرز بتاعنا استوى، طلعته علشان اسقيه بالسمنة. ولما نيجي نسقيه بالسمنة نجيب معلقة كده وننغص كده الرز عشان السمنة تنزل ايه لحد قاع البرام من تحت. والسمنة بتبقى سمنة على زيت علشان برضو الرز بتاعنا يبقى مفلفل كده وبيلمع في البرام. بعد كده بقى يا حبايبي بظهري كده المعلقة واجيب كده من جوانب البرام ونغس كده وارفع ايه لفوق، ارفع الرز كده لفوق علشان الرز كده يبقى قابب كده في البرام وما يبقاش مبلط، يبقى كده ايه الرز قابب كده وتساوي كده الحروب بتاعته. وكمان بيساعد في عملية السوى، وكمان بيساعد ان الرز بتاعك يتلدن والسمنة بتاعته تنزل في قاع البرام ويبقى كده متلدن كده وجميل. ايه رأيكم في الرز المعمر بتاعنا وصينية البطاطس اللي ريحتها تجيب لآخر الشارع بطريقة ونفس أمهاتنا؟ شايفين جمالها وحلاوتها؟ بعد كده هاخدها بقى ادخلها الفرن تاخد وش الشواية، وبعدين احمر اللحمة بتاعتنا. وشايفين جمال اللحمة وحلاوتها، حاجة كده بسم الله ما شاء الله. ده الأكل اللي كنا بنتلم عليه في بيت العيلة يوم الجمعة. يوم الجمعة دوت كان يوم مميز في كل الأسر المصرية، وناكل فيه الأكل المصري الأصيل اللي تربينا عليه، سواء كانت لحمة أو فراخ أو محشي أو ملوخية، بيبقى من إيد أمهاتنا حاجة كده لها شمخة وريحة وطعم كده ما يتوصفش. يا رب كده اللي يشوف الفيديو بتاعنا كده
ويعجبه يسيب لي دعوة كده حلوة من قلبه. شايفين البطاطس وجمالها، واللحمة كده بعد ما اتحمرت نرش عليها كده رشة من الفلفل الأسمر ورشة من الملح. ايه رأيكم في الجمال وجمال الأكل بتاعنا؟ والشوربة بتاعتنا بقى عليها عصرة ليمونة كده تطلع كده اي شوية برد من الجسم ومن الدماغ، حاجة كده بسم الله ما شاء الله. زي ما كانوا بيقولوا امهاتنا، شوية شوربة يعمروا الدماغ، او شوية شوربة زي الكتاب ما قال. وهنا بنحضر اكلنا، وشايفين الرز بتاعنا وجماله، والرز بتاعنا كده محمر، والقعر بتاعه متحمر كده ومقرمش، حاجة كده بسم الله ما شاء الله، مع صينية البطاطس بتاعتنا، حاجة كده تحفة وحاجة كده روعة. يا رب بألف هنا وشفا على قلبنا وقلبكم، واللحمة مستوية ودايبة، حاجة كده اللهم بارك. يا رب كل اللي شاف الفيديو وعجبه يسيب لي دعوة كده حلوة من قلبه، وما ينساش يصلي على النبي في التعليقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.